52 سنة وبعد لسه في ناس بتحاول تقولك ان مصر ما كسبت، وفي ناس هتلاقي فيديوهاتها بتثبت ان القوات الاسرائيلية احتلت مدن القنال، وفي ناس تانية بتقول ان الحرب انتهت بلا فائز وبلا خاسر. انا النهاردة هفتح ملف الجدل لحد يومنا ده، ثغرة الدفرسوار، وهنشوف اذا كانت كارثة قلبت النصر الهزيمة ولا محاولة فاشلة من الاسرائيليين علشان يصوروا لنفسهم نصر زائد. هل انتصرنا في 73 ولا فضلنا طول عمرنا بننخدع بنصر زائف؟ بعد حرب 1967 واسرائيل احتلت سيناء والجولان والضفة الغربية وقطاع غزة، الجيش المصري حرفيا انهار، 85% من اسلحته متدمرة، وقواتنا الجوية منتهية بنسبة 90%. ده غير حالة اليأس اللي جات للعرب كلهم بشكل عام والمصريين بشكل خاص، وتبدأ مصر ترجع تبني القوات المسلحة بتاعتها تاني وتدرب الجنود وتشتري أسلحة من الاتحاد السوفيتي، إشي دبابات وشي طيارات وشي مدفعيات. يعني كان في محاولة لإعادة هيكلة القوات المسلحة من أول وجديد علشان نخوض حرب نستعيد بيها أرضنا، والأهم من كده نستعيد كرامتنا. في عهد الرئيس جمال عبد الناصر اتحطت أكتر من خطة للحرب، وكان منها خطة جرانيت، والهدف منها هو سيطرة القوات المصرية على المضايق في سيناء. ولو مصر قدرت إن هي تسيطر على المضايق في سيناء هتبقى سيطرت على ممرات اسرائيل كلها في شرق سيناء، وبكده اسرائيل هتبقى خسرت غرب سيناء كله، ومصر هتكسب قناة السويس واجزاء كبيرة من خليج السويس، وهيبقى معانا ورقة ضغط نفرضها على العالم علشان تجبر اسرائيل ان هي تنسحب من سيناء في مقابل ان احنا نفتح قناة السويس. لكن لما مات الرئيس جمال عبد الناصر وجه الرئيس انور السادات، قام الفريق سعد الدين الشاذلي عمل دراسة ومقارنة بين قدرات الجيش المصري والاسلحة اللي معاه وقدرات القوات الاسرائيليه، ولقى ان خطه جرانيت واحد اللي اتحطت ايام جمال عبد الناصر وخطه جرانيت 2 اللي اتعدلت على خطه جرانيت 1 بعد ما اتضاف اسلحه جديده للجيش المصري من الاتحاد السوفيتي مش منطقيه بالنسبه لامكانياتنا العسكريه دلوقتي، وصمم خطه اسمها المآذن العاليه، والهدف منها السيطره على قناه السويس وتدمير خط بارليف والسيطره على من 12 ل 15 كيلومتر شرق القناه، ونتحول بعدها من وضع الهجوم لوضع الدفاع، وبعد كده نبقى نجهز لمرحله تانية للحرب نقدر ان احنا ناخد بيها المضايق، وبعدين نقف ونعمل مفاوضات. جت بنتيجه اهلا وسهلا، ما جابتش نتيجه يبقى نجهز الجيش مره تانية ونرجع نحارب. وعرض الفكره على الفريق محمد صادق وزير الحربيه ساعتها. الفريق محمد صادق كان رافض الفكره دي نهائي، وشايف ان الافضل ان احنا نستنى لحد ما قدرات الجيش المصري كلها تكمل وناخد سيناء كلها في ضربه واحده. سعد الدين الشاذلي حاول يقنع الفريق محمد صادق انه فعلا نفسه ياخد سيناء كلها ضربه واحده، لكن للاسف قدراتنا العسكريه ما تسمحش بده اصلا، وان احنا امكانياتنا دلوقتي ان احنا نعبر القناه وناخد من 12 ل 15 كيلو غرب قناه السويس. ولما زاد الخلاف راحوا للسادات عشان يشوفوا الحل. الرئيس انور السادات اقتنع بفكره سعد الدين الشاذلي، وبناء عليه عزل الفريق محمد صادق وعين مكانه الفريق احمد اسماعيل. خطه الحرب كانت مستقره على المآذن العاليه، وفي ابريل سنه 1973 جه مصر الرئيس حافظ الاسد، والسادات بلغوا ان الحرب هتكون السنه دي. حافظ قال له ماله انا معاك ويلا نتجمع علشان نحدد خطه الحرب. وفعلا اجتمع الفريق احمد اسماعيل والفريق سعد الدين الشاذلي مع الرئيس حافظ الاسد ومصطفى طلاس وزير الدفاع السوري. ومصطفى طلاس ما وافقش ابدا على خطه المآذن العاليه. ليه كده بس؟ ما الدنيا كانت ماشيه كويس. قال لك والله لازم الهجوم المصري يجيب المضايق مش 12 ل 15 كيلو شرق القناه عشان اضمن ان القوات الاسرائيليه ما تركزش معايا بعد ما انتوا توقفوا الحرب من ناحيته. فطلب من الفريق سعد الدين الشاذلي ان هو يعدل الخطه، وفعلا الفريق سعد الدين الشاذلي قام بتعديل الخطه، فضم خطه جرانيت 2 مع المآذن العاليه في بعض وطلعت الخطه بدر. فعشان تبقى عارف ان خطه العبور كانت منقسمه لمرحلتين، الاولى عبور قناه السويس وتدمير خط بارليف والسيطره على من 12 ل 15 كيلو متر شرق القناه، وده لان الدفاع الجوي ما يقدرش يجيب اعمق من كده، وبعدين نتحول من الهجوم للدفاع لحد ما نجهز بالمرحله الثانيه وهي المضايق. لكن لما الفريق احمد اسماعيل عرف السوريين بالخطه قال لهم ان خطه المآذن العاليه هتنتهي باحتلال المضايق اذا توفرت الامكانيات، وده عشان يضمن دخول السوريين معاه في الحرب. ان الفريق احمد اسماعيل ما قالهمش ان الحرب من ناحيتنا هتنتهي باحتلال المضايق، هو قال لهم ان احنا هنروح للمضايق
القضايا اذا توفر لنا السلاح والامكانيات العسكريه. ووصف الفريق سعد الدين الشاذلي ده في مذكراته وقال انه كان بيشمئز من معامله المصريين للسوريين وقتها، وانه كان متردد يقول الكلام دوت ولا لا، لكن قرر ان هو يقوله لوجه الله. وقروا الكلام ده في المذكرات بتاعته والعقد على الراوي طبعا. وحصل الخلاف الثاني، توقيت الحرب. القياده المصريه كانت عايزه الحرب تكون الساعه 6 مساء عشان الشمس هتكون في وش الاسرائيليين، وكده هيضمن تحييد 90% من قوات اسرائيل الجويه. وحافظ الاسد كان عايز الحرب تكون الساعه 9 الصبح علشان الشمس هتكون في وش الاسرائيليين. وفي الاخر تم الاتفاق على ان الحرب هتكون الساعه 2 عشان يبقوا راضوا جميع الاطراف، لا هي الساعه 9 الصبح ولا هي الساعه 6 بالليل. وفي يوم 6 اكتوبر الساعه 2 الظهر بدات الطلعه الجويه الاولى، واتنفذت خطه العبور بشكل مظبوط. مصر عبرت القناه ودمرت خط بارليف واستولت على 12 كيلو متر شرق القناه زي ما كان متحدد. والجولان سيطرت على خط الون ودمرته، وقدرت ان هي تستولي تقريبا على 70% من الجولان. لكن فجاه وبدون مقدمات امر حافظ الاسد ان القوات السوريه توقف هجوم على كده لحد ما يتبعت لهم دعم علشان يكملوا. الجولان بالنسبه لاسرائيل كانت مختلفه عن سينا تماما، لان سينا في الاول وفي الاخر هي عمق جغرافي، اما الجولان فملهاش نفس العمق الجغرافي اللي في سينا، وكمان ليها اهميه استراتيجيه كبيره بالنسبه لاسرائيل، وده لانها فيها جزء من منبع بحيره طبريه. فروح اسرائيل حرفيا في المكان ده، واسرائيل تبدا الهجوم المضاد. وبعد ما كان الجيش السوري محقق نصر كاسح بدا يتراجع ويفقد كل ده بسرعه، لحد ما اسرائيل رجعت تاني خدت الجولان كلها. مش بس كده، دي دمرت 50% من القوات المسلحه السوريه، وحصلت لسوريا ثغره اتسمت بجيب شعشع، وتعمقت القوات الاسرائيليه من خلاله من 10 ل 15 كيلومتر، وجت قوات عراقيه على قوات اردنيه لحقت سوريا، لكن فضل القصف شغال عليها. فاتصل الرئيس حافظ الاسد بالرئيس محمد انور السادات وطلب منه ان هو يطور الهجوم. ولما عرض السادات الفكره على سعد الدين الشاذلي كان رافض رفض قاطع، وقال ان اي تطوير للهجوم هيخرج قواتنا من تحت مظلات الدفاع الجوي، وهيبقى جيشنا صيده سهله للي ما يتسموش. لكن السادات امر بتنفيذ تطوير الهجوم، والرئيس انور السادات قال في كتابه البحث عن الذات انه خد القرار ده مخصوص لانه ليه اهميه سياسيه اكتر من ان هو مهمه عسكريه. وفي يوم 14 اكتوبر اتطور الهجوم، لكن للاسف اللي حسبه الشاذلي هو اللي حصل. الجنود كانوا صيده سهله للاسرائيليين، فاتضربت 250 ل 300 دبابه، ووقع من 30 ل 40 طياره، وعدد اللي اتصابوا واتقتلوا فوق ال1000. قبلها بيوم يوم 13 اكتوبر كانت الطياره الامريكيه SR-71A عملت استطلاع جوي، ولقت منطقه ثغره بين الجيش الثاني والجيش الثالث. خطه الثغره ما كانتش خطه مفاجاه ولا حاجه، لا الخطه دي كان بيتحضر لها من سنه 67، لان اسرائيل كانت عارفه 100% ان مصر هتحاربها تاني. فحطت خطه اسمها الغزاله، وهدفها عبور الضفه الغربيه للقناه وتدمير مواقع مهمه تخلي مصر تنسحب تاني شرق القناه. ومصر كان عندها علم كامل بموضوع الثغره دوت من سنه 71، ومحددين الاماكن اللي اسرائيل هتعبر منها من الشرق للغرب، وهم 3 اماكن: منطقه البلاح، منطقه الانطره، ومنطقه الدفرسوار. بعد ما معلومات الثغره وصلت لاسرائيل وبعد فشل مصر في تطوير الهجوم، تاني يوم 15 اكتوبر طلع الامر للفرقه 143 بقياده شارون انها تعبر القناه، وفعلا اتحط جسر بحري وعبرت الفرقه 143 بقياده شارون يوم 15 اكتوبر، وعبرت بعدها بيومين الفرقه 162 بقياده ايدن والفرقه 252 بقياده ميجن. موشا ديان قال في مذكراته: والله احنا هدفنا من الثغره ان احنا نحتل منطقه مهمه على خليج السويس، يا اما اسماعيليه يا اما السويس، وده لازم يحصل قبل اعلان وقف اطلاق النار. وهو لو ما عرفناش نرجع الجيش المصري تاني غرب القناه نجبره في المفاوضات ان هو يرجع تاني في مقابل الاراضي اللي احنا احتليناها في الغرب. وات شارون بدات تضرب في الجناح الايمن للجيش الثاني في اللواء 16، لكن الفرقه 16 خاضت معاهم معارك ما كانش حد يتخيلها، لدرجه ان شارون كان بيوصف في مذكراته انه كان عايش كابوس. واتسمت المعركه دي باسم المزرعه الصينيه. ونجح اللواء 16 مش انه بس يهزم شارون، بل نجح ان هو يصفي الثغره ويفصل قوات شارون من شرق القناه وغرب القناه. وكانت خسائر اسرائيل في اليوم الاول 70 دبابه مجنزره و300 عسكري. فحاول
وحاول ياخد بعضه ويتوغل على طريق القاهرة اسماعيلية، لكن قابل فرقة العميد عبود الزمر واستماتت في الدفاع عن المدينة ومنعت القوات الإسرائيلية إنها تتقدم كيلومتر واحد اتجاه القاهرة. لما شارون لقى إن احتلال اسماعيلية ما منوش فايدة قال يتوجه ويطلع على السويس، اللي قوات إيدان وميجان فعليا سبقوه لهناك وبالفعل وصلوا للكيلو 109. في نفس الوقت كان في خلاف بين القيادات المصرية على الثغرة. سعد الدين الشاذلي اقترح سحب مجموعتين من الجيش شرق القناة علشان يصفي الثغرة، لكن السادات كان معترض وأيده في كده قيادات في الجيش زي الفريق طيار محمد حسني مبارك قائد القوات الجوية وقتها، وشافوا إن أي انسحاب من الضفة الغربية معناها انسحاب للأبد، واستقر الوضع على إن القوات المسلحة هتفضل زي ما هي. على الناحية التانية في السويس ايدن كلم قائد المنطقة الجنوبية في سيناء عشان ياخد منه تعليمات التحرك، فقال له إذا كانت السويس بير 7 فادخلها، وإذا كانت ستالينجراد فلا تدخلها. فقال له والله أنا شايفها بير 7. وكانت الثلاث فرق الإسرائيلية كالتالي: فرقة جاية من إسماعيلية عن طريق الجناين، فرقة جاية من الأدبية ودي على طريق السويس السخنة، وفرقة جاية من الكيلو 109 في اتجاه حي المسلح. أدان قبل ما يخش افتكر إن المدينة فاضية، فأعلن إن القوات الإسرائيلية احتلت السويس. وعلى حسب اللي قاله الشيخ حافظ سلامة في تسجيل للتلفزيون إن جولدا مائير اتصلت بمحافظ السويس وطلبت إن هو يسلم مفتاح المدينة، وفعلا حافظ السويس وافق ورفع الراية البيضاء على مبنى المحافظة ومبنى المديرية. لكن حافظ سلامة وقف له وقال له طول ما احنا بنمتلك السلاح والرجال يبقى السويس مش هتستسلم الا يا على اخر طلقة يا اخر نفس. ونزل الراية البيضاء من على مبنى المحافظة ومبنى المديرية وراح مسجد الشهداء في السويس وخطب في الناس للجهاد، وفعلا انضم ليه عدد كبير وتوزع عليهم السلاح. قوات الدفاع الشعبي كان فيها الشباب والشيوخ وحتى الاطفال. وفي بداية يوم 24 اكتوبر بدأ الاجتياح الاسرائيلي للسويس، فقوات ايدن اللي كانت داخلة على السويس من ناحية حي المثلث وصلت على اساس المدينة فاضية، لكن اتفاجئت بكمين ضدها. وطلع واحد من قوات الدفاع الشعبي اسمه ابراهيم سليمان ضرب الدبابة الاولى، وبعدها احمد ابو هاشم ضرب الدبابة الثانية. وكان محمود عواد وده واحد من المجاهدين في المقاومة يطلع فوق الدبابة يرمي القنبلة ويطلع يجري والقنبلة تنفجر باللي في الدبابة. الجيش الاسرائيلي خاف، فكانوا الجنود الاسرائيليين بيسيبوا الدبابات ويجروا على البيوت اللي حواليهم عشان يستخبوا فيها، فيلاقوا المقاومة الشعبية مستخبية تحت، المقاومة الشعبية تقوم قتلهم. وفي اليوم الاول ومن كمين واحد بس وقع 36 جندي، اتسلم منهم 18 بس للهلال الاحمر بعد الحرب، والباقي محدش يعرف عنه حاجة لحد النهارده في داهية. واتدمرت 7 دبابات بحال ده من كمين واحد. وفي نفس الوقت كانت قوات الدفاع الشعبي في الجناين بالاشتراك مع القوات المسلحة كانوا بيضربوا في القوات الاسرائيلية بتاعت شارون اللي كانت جاية من هناك، وبرضك اتضربت منهم كام دبابة واتقتل منهم جنود كتير. اما الفرقة الثالثة اللي كانت جاية من ناحية الأدبية على مبنى المحافظة لما سمعت اللي حصل في الكمين الأول والكمين الثاني افتكرت إن في كمين مستنيه، فخدوا بعضهم ورجعوا تاني. وهو لولا ستر ربنا الفرقة دي بالذات لو كانت دخلت السويس ما كانتش هتلاقي حد من المقاومة، لأن كان نصهم مشغول مع اللي جايين من المثلث والنص الثاني كان مشغول مع اللي جايين من الجناين. لكن سبحان الله ربنا زرع فيهم الرعب فانسحبوا لوحدهم. بعد فشل إسرائيل في دخول السويس اتغيرت الخطة من احتلال السويس لحصار السويس، وبالفعل حصروا جميع مداخل ومخارج السويس وكل الطرق اللي كانت بتوصلها باسماعيلية او القاهرة او البحر الاحمر، وقطعوا محطات المية والتليفونات والصرف وردموا ترعة الشرب في السويس. السويس بحكم ان هي مدينة حدودية وفيها موانئ استيراد وتصدير فكان في مخزنين استراتيجيين للدولة. المخزن الاول كان في حي زرب وده انقصف في حرب الاستنزاف، والمخزن الثاني في طريق اسماعيلية السويس وفي سلع تموينية موجودة. وبقى المسؤول عن المخزن ده محافظ السويس والاستاذ علاء الخولي اللي كان مدير التموين في السويس وقتها. علاء الخولي كان شخصية محورية، عمل دراسة وعرف كمية المواد المتخزنة وهتكفي 20,000 اللي موجودين في السويس قد ايه، وكمان قوات الجيش التالي. فحطوا خطة غذائية للمدينة كل فرد ليه رغيفين في اليوم مع حتة جبنة او حلاوة، والاكلة الاساسية كانت فول، وكل اسبوع حتة لحم. طب ده الاكل. بالنسبة للشرب السويس زمان كانت محطة للحجاج فكان فيها ابيرة مية. المهم حافظ سلامة مع مجموعة من المجاهدين دوروا على اماكن الابيرة دي لحد ما لقوا مكان بير كان اسمه بير المهدي، وده كان راجل مغربي كان بيجي مع قوافل الحجاج هو اللي حفره. ولما كانوا بيحفروا كان في شيخ قاعد على البير بيقرا قرآن لحد ما البير انفجرت منه المية زي النافورة. كانت بتشرب 20,000 مدني اللي موجودين في السويس. كانوا كل يوم بيعبوا جراكن ويبعتوها للجيش الثالث في الضفة الغربية، وكل مواطن كان ليه جيركن واحد في اليوم. وفضل الحصار كده 100 يوم بحالهم. كانت السويس
السويس اشبه بدولة قايمة بنفسها، وكل فترة والتانية المجاهدين مع عناصر من القوات المسلحة يطلعوا يقتلوا لهم كام جندي ويدمروا لهم كام دبابة. كان سلاح الطيران المصري بيضرب فيهم في هجوم مضاد امر بيه الرئيس السادات، وطلع الامر لقوات الصاعقة المصرية والمظلات ان هم يحاصروهم. وقوات الجيش الثالث خدت الامر بتغيير واجهتها من ناحية اسرائيل للسويس، والجيش الاسرائيلي اللي محاصر السويس بقى هو نفسه متحاصر من الجيش المصري. وطبعا مع ضغط دبلوماسي عربي على امريكا والغرب كله، وقطع البترول عن الغرب، وقطع الدعم اللوجستي عن الجيش الاسرائيلي في السويس، كان الجيش الاسرائيلي نفسه معمول عليه الكماشه، وكان عايز يخرج من السويس باي طريقه لحد ما وصلوا لاتفاقيه فض الاشتباك الاول، وانتهى الحصار بشكل كامل يوم 29 يناير، وبموجبه انسحبت اسرائيل بالكامل يوم 5 فبراير 74. وما مشيوش من السويس بس، دول مشيوا من 30 كيلومتر شرق القناه، ودي خدتهم مصر في فض الاشتباك الثاني. وبالمنطق كده لو كانت اسرائيل هي اللي كسبت، ايه اللي هيخليها تنسحب من السويس ومن الاراضي اللي سيطرت عليها القوات المسلحه المصريه في الحرب، الا اذا كانوا خسرانين؟ وبداوا يستخدموا بروباجندا الثغره دي عشان يغسلوا بها ماء الوجه، ويقولوا ان هم انتصروا في حرب 73، ولكن فعليا اسرائيل انهزمت، ومصر كان ليها دور قوي سياسيا، وقدرت ان هي تسترد كرامتها بشكل كامل. وفي النهايه لما تسمع عن حرب اكتوبر ما تسمعش من خريطه على الشاشه، ولا من حد بيحاول يزور التاريخ عشان يحسن صورته، اسمعها من اللي عاشوها ومن اللي عبروا القناه برجليهم. ثغره الدفرسوار كانت غلطه بس عمرها ما كانت هزيمه، واللي يقول غير كده يقرا التاريخ كويس ويشوف مين اللي رجع ارضه ومين اللي قاعد يعيط في الكنيسه. الحرب دي مش بس كانت نصر عسكري، كانت نصر في الكرامه والاراده، في ان مصر قامت بعد ما انكسرت. كان معكم ياسر فرج، ودي كانت حكايتنا النهارده، ثغره الدفرسوار، واستنونا في الحلقه الجايه، واللي جايه هتبقى ان شاء الله اقوى. سلام.